السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سعد، ودي حلقة جديدة من سلسلة تعلم قواعد اللغة الأردية على قناة أدرينالين. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن الحال الاستمراري، هنتكلم عن زمن جديد وهو زمن الحال الاستمراري. اتكلمنا الحلقة اللي قبل اللي فاتت عن زمن الحال المطلق، واتكلمنا الحلقة اللي فاتت طبقنا على زمن الحال المطلق ده. والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن الحل الاستمراري. بس قبل ما نتكلم عن الحل الاستمراري عايزين نقول نفتكر الحل المطلق الاول. قلنا ان الحل المطلق ده هو حدث يحصل في الحاضر ولكنه لا يحصل وقت الكلام. يعني الزمن ده احنا بنعبر به عن عادة او عن حقيقة. يعني ايه عادة او عن حقيقة؟ حقيقة زي ايه؟ لما اقول لك مثلا الشمس تشرق من الشرق وتغرب من الغرب، دي حقيقة مش ينفع حد يكذبني فيها. لما اقول لك مثلا المية بتغلي لما تكون توصل لدرجة حرارة 100، دي حقيقة ما فيهاش كلام يعني. العادة لما اقول لك مثلا ان احنا مثلا كل يوم جمعة بنلعب كورة، فدي عادة، دي عادة ليا على طول ان انا كل يوم جمعة بلعب كورة. يبقى لما الجمل اللي من النوع ده بنعبر عنه بزمن الحال المطلق. زي مثلا بقول لك ان احنا لو نحن نلعب الكرة، لو عادة ان احنا بنلعب كل جمعة كل سبت كل حد. لما يكون بنلعب من الفترة للتانية، مش بنلعب وقت الكلام، دي بنعبر عنه بالحال المطلق. طيب، لو احنا بنتكلم دلوقتي ان انا بلعب كوره دلوقتي وبقول لك انا بلعب كوره، ما تيجي تلعب معايا، وانا واقف بالكوره كده وبقول لك انا بلعب كوره، او انا في ايدي الاكل وباكل وبقول لك انا باكل، هل هعبر عنه بالحال المطلق؟ لا، مش هعبر بالحال المطلق، هنعبر بالزمن بتاع النهارده اللي احنا هنتكلم عليه ده، وهو زمن الحال الاستمراري. ايه هو زمن الحال الاستمراري؟ الحال الاستمراري تعريفه هو الفعل الذي يحصل وقت الكلام. هو لما اكون انا بعمل حاجة وبقول ان انا بعملها دلوقتي، هعبر عنها بالحال الاستمراري، هعبر عنها بالقاعدة بتاعت النهاردة دي. فلو قلنا نحن نلعب الكرة، انا دلوقتي لابس الكوتش بتاع الكرة وماسك الكرة في ايدي وحاططها على الارض وبلعب بيها وبقول انا بلعب كرة، يبقى انا اعبر عنها دلوقتي بالقاعدة دي بالحل الاستمراري. ليه؟ لان انا بقول حدث بيحصل وقت الكلام، هو انا اوريدي بلعب كرة دلوقتي وانا بقول ان انا بلعب كرة، يبقى هعبر عنها بالحل الاستمراري. لما اقول لك انا باكل، انا في ايدي الاكل اهو بقول لك انا باكل، يبقى انا دلوقتي اعبر عنها بالحال الاستمراري. تمام؟ يعني ايه الكلام ده بقى؟ يعني احنا دلوقتي عندنا حدثين او عندنا زمنين في اللغة الأردية بيقابلهم زمن واحد في اللغة العربية. احنا ما عندناش في العربي حاجة بنعبر عنها وقت الكلام، وحاجة احنا ما فيش الكلام ده في العربي. احنا في العربي عندنا زمن المضارع. زمن المضارع ده ممكن حاجة بتحصل دلوقتي وانا بتكلم، وممكن حاجة تكون بتحصل على طول. اقول لك انا بلعب كورة، ما انا بلعب دي انا العب الكرة، ما ده فعل مضارع. ممكن بقى دي تحمل معنيين. لما اجي الجملة لما تكون عربي انا العب الكرة، لما اجي اترجمها للغة الاردية، يعني لما تيجي تقول انا العب الكرة وعايز تقولها بالاردو، الترجمة دي بقى هيكون فيها نظر، هتقف كده بقى وتفكر الاول، هل انا بلعب الكرة دلوقتي ولا انا، يعني انا عايز اعرفك ان انا بلعب كرة دلوقتي، ولا عايز اعرفك ان انا ايه، ان انا احيانا بلعب كرة يعني. لو انا بلعب كرة دلوقتي هعبر عنها بالحال الاستمراري ده. لو انا بقول لك في العادة ان انا بلعب كرة، هعبر عنها بالحال المطلق، وكذلك العكس. يبقى لما نيجي نترجم من اللغة العربية للغة الأردية، هنقف الأول نشوف الجملة اللي في المضارع في العربي دي، هل هي بتحصل دلوقتي وقت الكلام ولا بتحصل عادة؟ لا، بتحصل عادة، خلاص هنخليها حال مطلق. لا، بتحصل دلوقتي وانا بتكلم، هيبقى حال استمراري. تمام. يبقى يكون فيه نظر عند الترجمة من اللغة العربية للأردية، لأن الحل الاستمراري ليس زمنا مستقلا بذاته في اللغة العربية، وغالبا ما يضاف إليه قرينة في العربي للتمييز. يعني لما نقول لك أنا بلعب كرة دلوقتي، ما هو دلوقتي يعني أنا بلعب كرة دلوقتي وبقول، يبقى لازم لي حدث أو لازم لي زمن يعبر عن الحدث اللي بيحصل وقت الكلام ده. أنا بتكلم دلوقتي وبلعب دلوقتي، يبقى زي الان مثلا انا العب الكره الان، ما هو الان دي قرينه اهي دلت لي ان الزمن ده بيحصل، ان الحدث ده بيحصل دلوقتي، يبقى انا اعبر عنه بالحال الاستمراري عشان هو ده الفعل اللي بيعبر عن الحدث اللي بيحصل وقت الكلام. عرفنا تعريف الحل الاستمراري.
نخش بعد كده على بناء الزمن بقى. احنا عرفنا تعريف الزمن، ايه هو الزمن ده وبنستخدمه ازاي وبنستخدمه امتى، ده تمام. طيب ابنيه ازاي، اعمل الزمن ده ازاي؟ كالعادة احنا قلنا في الحلقات اللي فاتت ان بناء اي زمن، عشان ابني اي فعل او ابني اي زمن لازم نمر بثلاث خطوات. يبقى اول خطوة معانا او اول حاجة بنعملها عشان نبني اي زمن، ان احنا نجيب منه المصدر بتاعه. انا وليكن مثلا عايز اقول مثلا انا اذهب، يعني انا ماشي دلوقتي وبقول انا اذهب، تمام. يبقى اول حاجة هعملها هجيب فعل الذهاب اللي هو مثلا وليكن جانا. طيب تمام. دلوقتي انا عايز اقول انا اكل الان، يبقى هجيب فعل الاكل اللي هو كانا. عايز اقول وليكن مثلا فعل مثلا اللعب، مثلا انا العب الكرة الان، وليكن فعل اكهلنا. تمام. يبقى اول حاجة هنجيب المصدر المطلوب اللي احنا عايزين نصرف فيه الفعل ده. بعد كده طبعا احنا قلنا اول حاجة بنعملها بعد ما نجيب الزمن ان احنا بنشيل منه نا المصدرية. احنا قلنا ان اي مصدر بينتهي بنا المصدرية هنشيلها. احنا جبنا الزمن اول خطوة. تاني خطوة هنشيل نا المصدرية. طيب بعد كده بقى هنحط اللاحقة بتاعت الفعل. احنا قلنا ان اي زمن له لاحقة. وليكن مثلا الزمن اللي احنا اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت اللي هو الحال المطلق، كانت اللاحقة بتاعته ايه؟ اللي هي طاهي مصرفة. تمام، بنشيلنا المصدرية ونحط طاهي مصرفة. طب اللاحقة بتاعت الزمن اللي احنا بنتكلم عنه النهارده اللي هو الحل الاستمراري، اللاحقة بتاعته اللي هي رها هي مصرفة. بنجيب المصدر ونشيل منه نا المصدرية ونحط اللاحقة بتاعته. يبقى أول حاجة نأتي بالمصدر المطلوب، ثم نحذف منه نا المصدرية، ثم نضيف لاحقة الفعل راهي مصرفة طبقا للفعل. طبعا احنا بنصرف الفعل طبقا للفاعل. يعني ان كان الفعل مفرد مذكر فالفعل هيتصرف مفرد مذكر. ازاي مفرد مذكر؟ يعني الالف هي علامة المفرد المذكر في رها، وهي دي رابطة مفرد. لو جمع هتبقى الالف دي يا مجهوله، والهي دي هتبقى رابطه الجمع. تمام. يعني لو انا بقول وليكن مثلا انت دي مفرد مخاطب، يبقى هستخدم رها هي. طيب لو بقول انتم دي جمع مخاطب اهو، يبقى هقول هي. هحول الف دي لياء مجهوله واحول الهي المفرد لهي الجمع. بعد كده هنتكلم عن نصرف بقى فعل. يعني احنا خلاص عرفنا تعريف الزمن، عرفنا بيستخدم في ايه، بيستخدم ازاي. بعد كده عرفنا نكونه ازاي. خلاص مش عاد باقي اللي احنا نطبق اللي احنا اتكلمنا عنه دلوقتي. انا عايز اقول مثلا انا اكل الان. عايز اقول انا باكل بس انا باكل دلوقتي. لو انا بقول لك انا في العاده ان انا باكل مثلا، وليكن عايز اقول لك ان انا اكل الخبز عاده، فانا ساعتها هنستخدم الحل المطلق مش هنستخدم الحل الاستمراري ده. فاحنا دلوقتي بنتكلم في الحل الاستمراري، انا قاعد دلوقتي الاكل في ايدي وبقول لك انا باكل. هقولها ازاي؟ اول حاجه بنعملها الضمائر بتاعتنا اللي احنا اتكلمنا عنها في اول حلقه في السلسله دي، اللي هي مي هم تو توم اب فو، اللي هي انا نحن انت انتم حضرتك هو وهم. دي الضمائر الفعليه بتاعتنا اللي احنا واخدينها في الاول. جميل. طبقا للضمائر دي، قبل ما نصرف الضمير وقبل ما نبص على قبل ما نصرف الفعل وقبل ما نبص على الفعل اصلا، الروابط هتتصرف طبقا لايه؟ طبقا للفاعل. مي بتاخد هو، هم بتاخد هي، تو بتاخد هي، توم بتاخد هو، اب بتاخد هي، فو بتاخد هي. جميل كده، عرفنا الضمائر بتاعتنا وعرفنا الروابط. طيب باقي ايه؟ باقي الفعل بتاعنا، الفعل اللي هو كان. الفعل فوق هنا اللي هو كان. طيب الفعل ده هنعمل فيه ايه؟ احنا قلنا هنجيب المصدر، جبنا المصدر وعرفنا ان هو كان. جميل. بعد كده هنشيل نا المصدرية، شيلنا نا المصدرية وبقت كها زي ما حضرتك شايف كده. اللي هي بالابيض جنب الفعل دي جذر الفعل ده ما بيتغيرش. ما احنا لما نشيل نا المصدريه اللي بيتبقى من الفعل اللي هو ايه؟
كها. جميل، ده اسمه جذر الفعل. طيب شلنا انا المصدريه، بنعمل ايه بعد كده؟ الخطوه الثالثه اللي احنا بنحط اللاحقه بتاعه الفعل. الفعل اللي هو لاحقه الزمن اللي معانا النهارده، اللاحقه بتاعته ايه؟ قلنا رها. رها هي دي اللي هي الرابطه، والرابطه بتتصرف طبقا للضمير، ودي صرفناها وخلاص. يبقى باقي ايه؟ رها. رها دي لو مفرد مذكر، رهي لو جمع مذكر. بس كده. ما دي مفرد ولا جمع؟ ما مفرد، انا مفرد، يبقى رها بالالف كده. هم نحن دي مفرد ولا جمع؟ دي جمع طبعا، يبقى رهي بالياء المجهولة. تو مفرد، رها. تم جمع، يبقى رهي. اب حضرتك دي تفخيم وتعظيم، يبقى لازم هنستخدم معاها جمع طبعا، تبقى رهي، والرابطة هي الجمع طبعا. فو دي مفرد، هو، يبقى رها. فو الجمع تبقى رهي. يبقى ميك ها رها هو، هم كها رهي هي، تو كها رها هي، تم كها رهي هو، اب كها رهي هي، فو كها رها هي، فو كها رهي هي. الكلام ده كله بالنسبة لو اللي بيتكلم ده متكلم مذكر، أو بنتكلم مع مخاطب مذكر، أو بنتكلم عن غائب مذكر. يعني الكلام ده كله احنا قلنا ان الألف علامة المفرد المذكر، والياء المجهولة علامة الجمع المذكر. ما جبناش احنا لسه سيرة المؤنث، صح؟ جميل، نخش بقى على المؤنث. المؤنث اللي احنا طبعا الضمائر بتاعتنا مي هم تو توم اب فو دي ملهاش علاقة بالتذكير ولا بالتأنيث. مي دي انا اللي تقول انا ولد اقول مي، ولو هي بنت تقول مي برضو. هم نحن اولاد، هم بنات يقولوا هم نحن بنات برضو. يبقى الضمائر بتاعتنا ملهاش علاقة بالتذكير ولا بالتأنيث، دي ثابتة. وكذلك الروابط بتاعتها، الروابط بتتصرف طبقا للضمير، والضمير ما فيش فرق بين التذكير والتأنيث، فبالتالي الروابط هتبقى زي الضمائر، ما فيش فرق بين التذكير والتأنيث. يبقى الشغل هيبقى على ايه؟ على الفعل. طيب ما هو الفعل عندنا مقسوم اسمين دلوقتي. قسم اللي هو جذر الفعل بتاعنا، اللي هو بعد ما شلنا منه انها المصدريه، والنص التاني اللي هو اللاحقه اللي احنا اضفناها. جميل. الجذر بتاعنا اللي هو قهاء برضو مش هيحصل فيه اي تاثير، يبقى التغيير او التاثير الوحيد اللي هيحصل في الفعل اللي هو ايه؟ اللاحقه اللي احنا ضفناها. احنا عرفنا ان الالف علامة المفرد المذكر، والياء المجهولة علامة الجمع المذكر. جميل. طب ايه بقى علامة المفرد المؤنث والجمع المؤنث؟ الياء المجهولة. المفرد المؤنث بياخد ياء مجهولة، والجمع بياخد برضو ياء مجهولة. الله، طب انا هعرف ازاي ان كان دي مفرد مؤنث ولا جمع مؤنث؟ من الروابط. الرابطة بتاعتنا هي اللي هتبين لنا ان كانت دي واحدة او اكتر من واحدة. تمام. لو دلوقتي بنت اللي بتتكلم هتقول مي كها رهي هو، هم كها رهي هي، تو كها رهي هي، تم كها رهي هو، اب كها رهي هي، فو كها رهي هي، فو كها رهي هي. يبقى لما نيجي نبص بقى على كل اللي قدامنا ده، هنلاقي الضمائر كلها واحدة في المذكر وفي المؤنث، في الجمع، في المفرد وفي الجمع. تمام. الروابط بتاعتنا واحدة بالنسبة للمفرد والجمع المذكر، وكذلك بالنسبة للمفرد والجمع المؤنث. ليه؟ لأن الروابط بتتصرف طبقا للضمائر، ملناش دعوة بالفعل. جميل. طيب الفعل بقى، الفعل احنا قلنا ان هو مقسوم قسمين. القسم الاول اللي هو جذر الفعل، والقسم الثاني اللي هو اللاحقه بتاعتنا. طيب جذر الفعل ده ما بيحصلش في اي تاثير، اما اللاحقه فدي اللي بيحصل عليها التاثير كله، سواء مفرد مذكر او جمع مذكر. تمام. المفرد المذكر يبقى الف، الجمع المذكر يبقى ياء مجهوله. القسم الثاني اللي هو سواء مفرد مؤنث او جمع مؤنث، ياء معروفه على طول اللي هي الياء العربيه بتاعتنا. تمام. طيب كده عرفنا تصريف فعل كان. نخش بقى على نفي. يعني احنا عرفنا كده من الاول مع بعض، نعرف ان هو اتكلمنا عن تعريف الزمن بنستخدمه ازاي. بعد كده عرفنا تكوين الزمن، بناء الزمن، نبني الزمن ده ازاي. بعدين صرفنا فعل كان على الزمن ده بشكل عملي. طيب انا عايز انفي بقى. انا على طول بقول انا بلعب، انا باكل، انا بنام، انا بقوم. جميل، ده كله اثبات. طب انا عايز انفي ازاي؟ القاعدة بتقول نأتي بأداة النفي قبل الفعل.
وبعدين ونحذف الرابطة من الجملة. تمام. يعني انا دلوقتي عندي جملة مثبتة عايز انفيها، هعمل ايه؟ هقوم جايب أداة النفي اللي هي نهي. احنا عندنا أداة النفي في اللغة الأردية اللي هي نهي. بجيب أداة النفي دي واحطها قبل الفعل واشيل الرابطة اللي في الآخر دي، بس كده كده جملة انتفت. طيب مثلا عايز اقول سارة تشاهد التلفاز. يعني ايه سارة تشاهد التلفاز؟ يعني ايه سارة الاول؟ سارة ده اسم. تشاهد اللي هي ديكنا اللي هو الجذر الفعل اللي هو المصدر بتاعنا ديكنا، وهنشيلنا المصدرية وهنحط التصريف الفعل بتاعنا او اللاحقة بتاعة المصدر بتاعنا اللي هي رهي هي، عشان سارة مفرد مؤنث. مؤنث عشان كده حطينا رهي، وعشان مفرد حطينا هي رابطة المفرد. جميل. يبقى على بعضيها سارة تي في يعني التلفزيون. سارة تي في ديك رهي هي. سارة تي في ديك رهي هي. طيب دي شاهد التلفزيون. طب انا عايز انفي بقى الجملة دي. سارة لا تشاهد التلفاز. هقول سارة تي في. تمام دي خلصانة. سارة يعني سارة، والتلفاز اللي هو تي في زي ما هي. طيب احنا قلنا هنعمل ايه بقى؟ هنحط أداة النفي اللي هي نهي قبل الفعل. الفعل اللي هو ايه اصلا؟ داكنه ديكره هي. هنحط اداه النفي دي قبل الفعل، حطيناها. وبعدين بعد ما نحط اداه النفي هنشيل الرابطه. هنعرف ليه هنشيل الرابطه دلوقتي. بس دلوقتي نعرف بس ان احنا هنحط اداه النفي وهنشيل الرابطه. حطينا فعلا اداه النفي قبل النهي، وحطينا ديكره هي، ما حطيناش هي عشان هي دي الرابطه، واحنا هنشيل الرابطه بدل حطينا النفي. يبقى ساره تشاهد التلفاز. ساره تي في ديك رهي هي. سارة تشاهد التلفزيون. سارة تي في ديك رهي هي. طيب سارة لا تشاهد التلفزيون. سارة تي في نهي ديك رهي. طيب احنا قلنا ان احنا هنحط أداة النفي قبل الفعل وهنشيل منه الرابطة. طيب ليه عملنا كده؟ ليه ما سيبناش الرابطة؟ هقول لك ليه ما سيبناش الرابطة. لماذا حذفنا الرابطة؟ أداة النفي طبعا احنا عارفين ان أداة النفي هي نهي. طيب ونهي ديت لما نبص لها هنلاقيها مكونة من قسمين، اللي هي نون ه دي لوحديها، وهنلاقيها ه ياء نون غنة لوحديها، اللي هي نه دي اصلا لوحديها نفي بس ما بتنفيش اي زمن، وهنعرف ده بعدين ان شاء الله. هنلاقيها نه دي اصلا نفي لوحديها، وهي دي رابطه. يبقى احنا لما نبص لاداه النفي دي هنلاقيها مكونه من نفي ومن رابطه. تمام. يبقى ليه هنحط رابطه تاني في الاخر؟ يبقى مش ليها لازمه التكرار، ملهاش لازمه التكرار. يبقى اذا كانت اداه النفي عندنا اللي هي نهي، وهي مكونه من نه وهي، فلا حاجه لتكرار الرابطه مره اخرى. تمام. طيب امتى نكررها تاني؟ يعني امتى نحط النفي قبل الفعل عادي ونحط برضو الرابطه في الاخر؟ هو ده ينفع؟ ايوه ينفع، بس في حاله ان انت تكون عايز تاكد على النفي ده. ما انت كده هيكون عندك نفي ورابطه في النفي ورابطه في الاخر كمان، فبالتالي انت لما تكون عايز مثلا، وليكن زي المثال اللي احنا لسه قايلينه من شويه، اللي هو مثلا ساره تشاهد التلفزيون. ساره لا تشاهد التلفزيون. انا مش عايز اقول لك، بس انا مش عايز اعرفك ان ساره ما بتشوفش التلفزيون، بس انا عايز اقول لك قطعا ساره لا تشاهد التلفزيون. يعني باكد لك النفي اللي هي قطعا لا تشاهد التلفاز. يبقى هنحط الرابطه برضو في الاخر، يعني هنحط اداه النفي عادي قبل الفعل عادي. احنا المفروض الطبيعي ان احنا بنشيلها من الاخر، لا بس لو انت عايز تاكد على النفي ان هي ما بتشاهدش التلفزيون، خلاص يبقى نحطها تاني في الاخر. كده اتكلمنا عن حذف الرابطة. وكده يبقى انتهينا من القاعدة التانية أو الزمن التاني من أزمنة اللغة الأردية. اتكلمنا النهاردة عن تعريف الحل الاستمراري. بستخدم الحل الاستمراري ده امتى. بعدين اتكلمنا عن بناء الفعل ده، ابني الفعل ده ازاي. بعدين اتكلمنا عن طبقنا على الكلام اللي احنا قلناه ده على فعل، وعرفنا ان احنا بنصرفه ازاي بشكل عملي. وبعدين اتكلمنا عن ننفي الزمن ده ازاي. وقلنا ان الزمن ده ان اداة النفي عندنا ثابتة في اغلب احنا عندنا اداة النفي دي نفي او 3 ادوات نفي، يعني 2 بينفوا نفس الازمنة وواحدة بتنفي الازمنة تانية، اللي هي احنا بنتكلم دلوقتي في نهي. الادوات التانية هنيجي لها في وقتها ان شاء الله.
عرفنا ان نهي هي اداة النفي بتاعتنا هنا، وعرفنا برضو ان احنا لما نيجي ننفي ما بنشيل الرابطة من الاخر، وما بنحطش الرابطة دي الا اذا كنا عايزين نأكد النفي ده بتاع الجملة. وبكده نكون انتهينا من الدرس. اتمنى تكون المعلومة واضحة، واتمنى برضو تكون استفدت من المعلومة دي وتكون المعلومة كاملة. ولو في أي استفسار ممكن تكتبوا لي في التعليقات أو تتواصل معي على الصفحة الخاصة على الفيس، صفحة القناة. وإن ما كنتش لسه اشتركت في القناة، اشترك في القناة وشير الفيديو عشان يوصل لأي حد محتاجه. وبالتوفيق جميعا إن شاء الله.